ابلل له خبزه هنا بالتشريبه قبل لا يجي يقتلهن ويسويها عركة عليه. هاك دعبول كل قبلك ذاك سود همجي. اوش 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 باوع للدفه شلون تبخر. اوف اوف، هاي ترى الدفة قرقطه تنقرط عادي. هاي قرقطنا منها شوية وننطيها تشلوح. قرقط القرقطه ايش ملوحه هذا العظم، اعذرينا ترى هم قرقطنا وراك وهاك انت هم هذا العظم. عذا عذا اوه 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 والعذا والسوم بالغنم ما يخلي انها تجرب فد مرة علي ما دام انا قاعد اتغدى. ايوه ولد عبود قبل المرياع ماخذ راحته يمي رايح جاي. اوه اوه فين واصله؟ ايوه ولد عبود تحياتنا لكم. تقولون شلون مقضي حياتك ويا دعبول؟ انت تظل مقضي حياتك ويا دعبول يا اخوي. ايش عندي غير دعبول؟ تشلوح ملوح سوود. شوف ذاك ما يقف غير يمي ابو صابر عبن مرباي وياه.